مخالف. وبشو مخالف بقى؟ مالك عرفان بشو مخالف؟ متجاوز السرعة المحددة. لك أخي بهيك طرقات الواحد بيقدر يتجاوز السرعة النظامية؟ لكن بلا كنت متجاوزها، شو بقى؟ تاني شي ليش ضوق الإدماني مكسور؟ إيه مكسور؟ بحظي ماني منتبه عليه. لا انتبهت عليه وقت طلعنا، ليش عم تكذب؟ ليش مو حاط حزام امان؟ نعم؟ قصدي انت وقت اللي اشرت لي انا قمت حزام الامان لحتى اعرف احكي معك. بحياتك ما حطيته، ليش عم تكذب؟ خرجي. وهيك على طول ببهدلك مدام؟ لا والله بس يكون سكران. سكران؟ لانه لما سرقناها للسيارة لقاها الامينة بالسيارة قام شربها كروعه. والسيارة مسروقه؟ عليم بالله اذا بتحكي كلمة واحدة بطلعك بالثلاثة هلا. هيك على طول بيرمي عليك يمين الطلاق؟ إيه مو ليتجوزني اول بعدين بيطلقني؟